السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول فلاون. اليوم رانا في بجاية، donc درنا montage cabine de douche 100% PVC italien، c'est un produit de qualité، حاجة اللي تشد، حاجة اللي plus sécurisée هنا في la salle de bain، وتربح بها المساحة، تربح بها l'espace. Voilà، هذه درناها في ال blanc، هذه blanche هذه، وكانت exister في transparente. Donc الانسان كيما حاب يديرها، يقول لك نديرها blanche باش واحد كي يدخل ولا يتوضا ولا donc ما يكونش عنده la vue الداخل، ولا ديرها transparente. Transparente هي مخدومة هذه spécialement على جال باش ما يخرجش الماء برا، donc كي تكون دوش الداخل ما يخرجلكش الماء برا. فيها une glissière من الفوق ومن تحت. Voilà، pour les dimensions، الانسان كي حاب ياخذ la mesure ولا سهلة، donc ياخذ منا لهنا شحال كاين ويزيد يهبط لتحت كيف كيف، يكيل la largeur من الحيط للحيط شحال كاين. La hauteur فيها متر 85، c'est la norme تاعها، c'est متر 85، maximum c'est متر 85. Voilà، donc نفتحوها. هو par manque d'espace، parce que عنده هذه ضيقه، فيها واقع 60، فيها 68 هكاك 67. Donc باش يحب يربح l'espace، ما تكونش عنده باب تفتح لهنا puisque من عنده sèche-linge، وما تكونش عنده باب تفتح للداخل باش يربح plus d'espace للداخل. Voilà، هكذا تقدر تدخل هكذايا ولا تدخل هكذايا. Donc الانسان كي يدخل يدوش برك اللي يستعملها، donc هاوليك يدخل à l'aise. Voilà، نعاود نغلقوها. Voilà، كيما قلت لكم هذا c'est un produit italien. Donc كي تحبوا l'exemple، un devis ولا، il suffit تاخذوا une photo، donc تصورونا la partie اللي حديروا فيها الباب، تحطنا les mesures، la largeur شحال فيها منا لهنا شحال فيها، ولتحت كيف كيف شحال فيها، تبعتوهم لنا في الفايبر ولا فوتو ونبعث لكم le devis. تعطونا l'adresse وين راكم نتوما ونبعث لكم le devis. Voilà، donc انا donc ال commentaire تاع السيد، donc toujours درنا له déjà porte accordéon البارح، واليوم خدمنا له la cabine de douche. Donc la cabine de douche دوك يعطينا رايو، واش رايو؟ هيا روح. Voilà، واش رايك دوكا في la cabine de douche هذه؟ مليحة بزاف. هذا la caméra هما اللي يسمعوك. مليحة بزاف. ايوا. بهذه الحاجة نقدر نربحو l'espace، ما تتحلش هكا. ولا للداخل. Voilà، حنا l'espace لبرا ولا للداخل. Voilà، ولا ما باش تستعملها غلقها تشوف تاعها. Voilà، هاي غلقها، عاود فتحها. Donc سهل الانسان يستعملها. Voilà، donc هنا ربحنا مساحة للداخل ولبرا، وحاجه سهلة باش تستعملها، و même temps c'est question de sécurité تاني، surtout في la salle de bain، parce que علاه généralement les accidents اللي يصراو بزاف في la salle de bain، surtout انسان كبير ولا دراري. Donc هادي elle amortit le choc، même انسان كون يطيح عليها ولا هي تقدر تعوج، تقدر تطبعها حتى لهيك تعوج وتعاود تولي بلاصتها. Donc حاجة de sécurité. ولهم يعطيكم الصحة. واش تقول بي اس بي في سي؟ حنا بي اس بي في سي، واش تقول لنا؟ صحة بزاف. ايوا بزاف ثاني. الله يبارك، ان شاء الله نعاودوا نوليكم ان شاء الله حاجة واحدة اخرى باذن الله. Donc كيما الناس الجاية صحاب la ديال ولا اللي حاب un devis ولا، il suffit يبعثوا لنا برك في الفايبر ونجاوبوهم ان شاء الله. ان شاء الله نكونوا دائما في رضا الزبون. يعطيكم الصحة وبقوا على خير، قولوا على خير.